السلام عليكم. يعطيك وهف فاش ترهجوا، يعطيكم بخذة. ان شاء الله تغطي، ان شاء الله تموتي. الرهج جبتونا المرضي نعن والديكم. لمي جنختك، لمي جنختك، تحكي في شعرك ولا السلام عليكم. ما هي هذه منظمة زروسك طايحة تاكل بسنيك، راسك كرة الرقبي. فاش ترهجي يعطيك بخذة، فاش ترهجي خماك وين تحطوا فيها؟ احنا كعبة قاطو تصبح عندك كرش تتبنني يا نعجة، ان شاء الله تغصي وتموتي. يعطيك وهب بعرور تاكلك قريفايت. استغفر الله العظيم يا ربي. تابع جدك الله يرحمه. ذي شنو ذي؟ الهموم هذو خيت. ايش ترهجوا يعطيكم بخذة. غطسي فيه، زيديه الكبار، زيديه الكبار يبنن، الكبار يبنن، اللطف يا ربي. جدك لا مازال حي جدك. ايه يا كيك. صحيح، جدك مازال حي، خيت الهموم. عن والديك. ايش ترهج؟ اضربي لك عد، اضربي ليه جدك المرحوم. سلام. هذه منظمة ذي. عسلامة. صحيح. قرمشي كي صاحبتك. بنن. مناظر ايش ترهج؟ شفايفك وين هي شفايفك؟ ايش ترهج وجبتونا الامراض يعطيكم. فول مدمس. 来两朵花，祝你们貌美如花。 مرحبا بك. هذا باش تغسلي بيهم الكرهبة، ما تصورش باش تاكليهم. مرنخ مرنخ صحيح. هذا يتعقم في السبونتكس باش تغسل صحيح. في شانتي قاعدة في شانتي. صحيح. ردي بالك تاكلي عاد، تاكلي تطلعي تاكلي فيهم عاد. يا السيد يحط في اللفاح المعلم. كي نعن والديك. الراهج موتي الكلبة هذي موتي. يا احنا الشعرة تيحلك في المقرونة ما عادش تاكلها، ما تعيفوش يا اخي. كيف تنزل قلب ورب؟ كيه عليكم جبتونا الامراض يا تربحتوا. يا رهجي يا رهجي. يابسة مش طايبة مليح. شنو هي زيتها؟ شنو هي ضبوط الذيب تاكلي فيه؟ السلام عليكم. يا رسول الله يا ربي. 网红大冒头已经造起来。 دوبرمان سايب اخي، ما تسمنوش تتبنن. هزي على امي، هزي غادي في يعني، هزي غادي الرهج ما نحبش ما عينيش. يعطيك وهب يا عم، تجريمه في فمها قالت لها روح في فمها دم هب.